أمامي، هنا، هناك، هنا. سلمان، طير طير وجي عندي قبل ما يزهق ال perroche ويطير لي الفريخ ونطير حتى انا. طير اخويا. حياك الله يا أستاذ السمان. ما الخطب يا غسان؟ هاتي بضع دعوات جئتك بها، عساك تكون من الحاضرين غدا. حسنا، سأتدبر الأمر. قل لي، هل رافقتني إلى الخيمة؟ عفوا، إلى البيرو. كان بودي ذلك، لكنني في عجلة من أمري. أستودعك الله. وداعا. سي سعيد. نعم. هذا فين غادي؟ سنة الحلقة اليوم صافي. إلى اللقاء يا آنستي، اعذريني، لا يمكنني البقاء هنا، سأنصرف. أستودعك الله. ما تفرجوش غدا في هذه الحلقه، راه ما يديروهاش، غيديروا الماتش ديال الكره. وداعا. بلاتي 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 سي سعيد. نعم. بلاتي نحيد الغضب، بلاتي قول لي العار. شنو بغيتي دابا؟ شنو بغيتي؟ بغيت نتكلم معاك. فاشي الهضرة تكلم عافاك. ها العار، لما غير وريني دارهم. الله يخليك، قلتي لي ها العار، خليني نمشي في حالي، راه دابا يخرج المدير ويولي وحدين. شوف اخويا سعيد. نعم. ثق بيا، ثق بيا، والحقيقة مرة باللي مني شفتو وقلت هذا هو اللي كنت كنقلب عليه. شكون؟ السيد المدير العام؟ لا. ها. غسان الأعرج صاحبك. اش دار لك؟ ياك بغيت تسلفيني. كون غير قالها يا خويا سعيد، كون غير قالها نخوي ال compte اللي عندي في la banque ونكتبوا ليه قبل ما نموت اخويا. compte؟ عندك انت compte؟ علاش ما ديريش واحد التخريجه حساب من هادشي هذا اللي يجي ولا هذا؟ شنو هي؟ علاش ما ديريش معنا اشتراك سنوي في الجمعية؟ نديرها، علاش لا، ولكن غير بغيت غير نعرف اين حومه ساكنة خالته حلومه. ها العار، فينا حومه ساكنة حلومه، العار يا العار، انا راني مشيت فيها كومة، العار يا.